والله لا دارها لي، تقبضك ورده ودليله وتشوف كلنا ورده. قال تعرف قيقي ونعرف تعمل، سلم عليه سلم عليه. ما بقى شحال فيا حبس البلاد انا، نروح نقول لك والله نضرب لك امك في الوش. وشعبي هاي انا غاضتني داري، غاضتني داري، سترت عاري. الراجل وينه ما يروح ربي يرفده، ربي سبحانه يحفظه يستره. اقسم بالله والراجل اللي رخيص واللي ديوت. ها طلع معايا انا هذاك عمر، خلعت انا هذاك عمر كاش عارف اش دوك تشوف مع محمد بن شنات، دوك تشوف كيما سعد نهار اللي قال لي دوك تقبضك دليله، ها قالها لي سعد كشفها كي داير، حوجي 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 حوجي، ها الرجله كملت كيما هكا وانت زعيم. والله لا دارها لي، تقبضك ورده ودليله وتشوف. كي خفت حوجي انا، وهذه هي الرجله. ça prouve بلي ما ريحتوش مع رجال، ça prouve بلي des assoiffés، بلي مدامه تعاودوا لها. كاين اللي ماشي مزوج كاع. شنو نعرف بلي راجل، وكاع لكم داخل معايا جوكر هنايا بلا جوكر، هاد الاسم جوكر. الراجل اللي راجل الرجوليه يزيد بيها، انت ما زدتش راجل. ابوهم متبري منه، هذاك البوط عشاوله تبرى مني، مو ما يتبراش مني بويا، parce que المراة ضعيفة، مو كي تبرى منك انت من بعد روح حوس الامور الشخصية علاش تبرات منك. الا بالك عريت على امك، ولا بالك ضربت امك، ولا بالك لقيت امك ولا لقيت خوك، يعني من بعد تبقى عندك c'est ton choix de vivre. ولا راني غلط، بغيت تعيش في ديك الدار، بغيت تاكل الكامومبير، بغيت تشوف اختك تعي، بغيت تشوف اختك تشرب، بغيت تشوف صوالح كيما هادو. انا مانيش على نهضر عموميا. بغيت انت تقعد في هاد العيشة بقات عندك، parce que الرجله ماشي غير برا وصحة وكاع. قال تعرف قيقي ونعرف تعمل، سلم عليه سلم عليه. هذه غليظة، لا même بولوار عندها غليظة، عندها غليظة même من تحت. ما تسلكش معاه، ما تسلكوش معاه. بونيا ما تقضي معايا والو، على بالي باللي بونيا وحدك نسوقرك. مع بونوار انت ما ترينيش خويا، ماشي غير الفم، انت ما ترينيش، ماشي sportif. هذا يولي يهرب لي، راني تخيل فيه هارب لي مون بنامر، خازن لي مون بنامر، ودني سيدي هدا بس مع سيدي. ها ولدي بونوار ما يسلك لا دراعه لا والو. نروح نقول لك والله نضرب لك امك في الوش. تي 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 ولد عمي حياته ضاعت، ما يقد يهود لفرنسا. قعد في اسبانيا زعما البوقالات، يهود يخدم زعما البوقالات دراهم. بصح قلت له دارك فتستوها لك تاع الشهاوي، دارك. هاي انا غاضتني داري، غاضتني داري، سترت عاري. وين راه العار صاحبي؟ وين راه انت العار اللي راه عندك يا ولد عمي؟ راك شي داير تدي بنت الحنش وطلقاته، طلقاته. راك شتا ولده كي داير، ولده داير شتا ولده كي داير. داك ولده تحسب فوق ما كاين، داك ولده لا زين لا شبوب لا والو. وشعبي هذاك تحط مدامه معاه ما يقعد يعرق. ما يشيعوش صحاب البلاد، صحاب البلاد ما تشيعوش. واللي غاضتني بزاف ياك، وراهم يسمعوا فيها رجال تاع فرنسا هنايا، اللي غاضتني بزاف وراني مشوكي في جمال la tour Eiffel اللي خلى فرنسا كان عايش غاية وهود على جال الوطنية. شو صرا فيه؟ ما بقى شحال فيا حبس البلاد انا، عندي 30 عام وقيله ولا 20 عام غير مع دليله. دليله خت هذاك عمر بوفوز وخت بونوار تاع شي يبغي ورده. هو اللي دار معاها l'affaire تاع 200 مليون. بونوار تاع كي كان خانس في شارلومان يسكن، نشوفه من الطاقة يسكن تما في القهوة، قال لهم عليا انا راجل. هاو كيف تقول لهم عادل راجل ومن بعد تقول لهم انا فاهم روحك. عمر البوز هذاك ثاني كنت نطلع معاه قال لي عادل انت vrai زعيم، قال لي انت vrai زعيم خويا، vrai راجل، عندك الصح، ما بغيتش الحرام. بعد رديتني كواليت. او الله صاحبي، اي رب انا نفيق بيكم، نفيق بيكم. هادو قايسوا فيا بالحجر. نتوما اللي راكم تيريكو شكون؟ شكون نتوما اللي راكم في تيريكو؟ شكون نتوما اللي راكم فيها؟ بنسقسيكم وهران شكون راه فيها وهران؟ شكون نتوما الفروخه؟ شكون؟ les bâtards يا الملقطين يا الموسخين، كلنا ورده خرجتوا رقصتوا معاه، ثم تكرهوني vraiment تكرهوني. ويا ربكم صح انا كون راني تما كي ديروا لي، كي ديروا لي كون راني تما بهاد العقلية كيما كي ديروا لي صح برحمة الوالدين. انا لو كان راني تما كي ديروا لي، ولا راني في مارسيل ولا في باري، باغي نعرف كي ديروا لي. الحمد لله اللي مانيش نبيع بقالات ونهود البقالات وقتلت الناس في السريع. الحمد لله يا ربي اللي ما درتش هاد الصوالح، الحمد لله يا ربي. des fois نقعد نحمد ربي ليل ونهار هذا العيد، نقول الحمد لله ما قتلت عباد الله. ما ضريت ناس، ما درت لكم والو، انا ما درت لكم والو. انا نهضر غير صحتي، انا نهضر الحقيقة اللي الناس ما تقبلهاش، la réalité. تحياتي الناس المغرب، المغاربة نموت عليكم، نموت على المغاربة ونموت على التوانسة، نموت على الجزائريين. هادو ثلاثة تاع التوانسة ثاني انا نبغيهم. قال لك الجزائريين ما يبغوهمش في تونس. شكون يبغيك انت؟ الناس قاعد تكرهك، tu es méchant. انت تروح تدابس في تونس، تدابس في السعوديه، شكون اللي يبغيك؟ La méchanceté تاعك et la colère et la haine تاعك. Bon، انت شفت باللي les vautours والضبوعه كي يكونوا في رحبه يديروا la loi تاعهم، يديروا الصدقة تاعهم، بصح كي يكون واحد وحده tigre خويا يسكت. الجزائريين كي تلقاهم في الغربة تخرب بالضحك، tigre خويا سكات. كي يكون وحده جزائري في الغربة تحسبها قنينه، يهضر معاك هضره تاع الدين، تاع يهضر معاك هضره. بصح ما لقيتوش النساء ولاو يعيفوا. كنا حنا نجرو مور المدامات نقابروهم، تجري مور المدامات tigre خويا. كنا نهودو ال week-end، نهودو لل centre-ville. تحياتي الناس مستغانم اللي عندهم les villes، الجزائر كاع، غليزان. تعقلوا تعقلوا خوتي، ناس وهران كاع، ناس شلف، ناس عنابه، ناس المديه، ناس كاع. انا نهضر مع ناس الشرق وناس الغرب. صح ربكم تعقلوا. مي كنا نروحوا حنا نقابروا مدامه فرحانين، شت النساء كي ولاو؟ C'est normal، ما تطناش، ولاو كاع يا tigre خويا، راهم كاع réseaux sociaux كاع راهم. مرحبا، انت بتحب الدعاره؟ شكي ولاو نسا؟ شت الناس كي دايرين؟ شت هاي على بالك les guignols، كاع les guignols تلاقاو في تيك توك، كاع كتبتهم، كاع كتبتهم. كل خطره جبد مع واحد ردوخ. كاين ناس ملاح، ناس عاقلين. من روندا شفت الترند، شفت لكم ولاد، شفت لكم هادو اللي يبيعوا البقالات، هادو اللي يخدموا الحرقة، اللي كاع ولاد كاع ما يتبدلوش، زعما وليت صاحبهم. شفت لكم اللي مقفلين. نتوما تعرفوا، نتوما تعرفوا، راكم تتفرجوا ولا تشوفوا الدنيا كي دايره. ماشي حتى تجوا انا تشاوروني، راكم تتفرجوا، راكم تعرفوا الدعوة كي ولات دايره، راكم تشوفوا la jeunesse مساكين شرا صاري فيهم. الناس كاع راهي تاكل الحلوى، الناس كاع راهي راهم يعيطوا لي الالوف تاع ناس في الواتساب، الالوف تاع ناس. يعيط لي ب slip، عاد نبغيك، يعيط لي ب slip، بعد يقول لي وريه لي. تامنوني، تامنوني ولا ما تامنونيش؟ بالسليبات. قلت على الاخضر، الاخضر نخلع، وعلى بالي باللي même الاخضر يصروا له هاد الصوالح ويصروا لكم هاد الصوالح. عاد نبغيك، انا ال fan تاعك. من بعد يعيطوا لي زوج تاع ناس راقدين في رحبه، في دار، في chambre بسليبات. عاد والله لا نبغوك، نضلوا كل يوم نتفرجوا فيك. انا يبان لي الشعب كاع راه نق. ارواحوا نسا اللي راكم هنا، نسا اللي راكم هنا. الاخضر على باله حنا نبغوا نسا. انا نموت على النسا، شا ولا ما نبغيش يكسب معايا، ما نبغي مدام ليا. راني عاد عندي كيما بكري، راني عاد كيما بكري، toujours معقد كيفكم. انا راني عاد نبغي مدامات، انا نبغي نسا. انا تسقسي تروح عند امها تقول لك عادل فري طايب، هذاك ولدي طايب طايب. نبغوا نسا، انا نموت على النسا، نموت على الشعر طويل، نبغي نقز المراة نحس لها ساعة تلحس راجل مع راجل. بعد جيت تهضر عليا فلان تواليت كحلة خانز موسخ، فلان منا، فلان ركبك. انا علاش راكم كاشفين رواحكم؟ كي تقولوا واحد راهي واحد، راكم كاشفين رواحكم، وليتو تنيك، راكم تديروا شحال. ما تحشمش ربك، ما تحشمش، ما تحشمش، ما تحشموش. السب نسا ما راهمش يشوفوا. علاش نسا ما يعرفوش، نسا ما يعرفوش. واحد نياك، واحد اللي يبغي نسا. نبغي مدامة قدي، وحده صغيره، وحده عندها 28 ans، 30 ans، 40 ans، على حساب l'âge تاعي، على حساب ال forme تاعي. يا سي محمد انا الشيطان صاحبي، سيد forme وطايه شابه وباغيني. عادل الحمري، الحمري، عادل الحمري، رانا في الحمري. يا حسرة يا حسرة يا حسرة يا حسرة، وليد وليد يا حسرة، كاش بحال ولا يا أخويا. العزيز الغالي. الله يحفظك. ونعم لله. اه راك عاجبني. وليد. راك عاجبني، اضرب اضرب. مزال ها عندك ها ولاد فاميليا، نبغيه بزاف وليد. تحياتي لك سي وليد، نموت عليك ونعزك. هذا وليد نبغيه بزاف، انسان عاقل، صياد البحر. هذو هما صحابي. انا ما عندي صحابي des criminels، انا ما عندي صحابي يقتلوا الناس البوطيات، انا ما عندي صحابي يبيعوا البقالات، ما عندي صحابي يعطوا رجال. Ça va pas، t'es pas mon niveau. انا كابر في البحر وكابر في الصياده وعندي بوطي ونخرج نصيد ونحكوا على الصوالح تاع الطب، نحكوا على الصوالح تاع la médecine، نحكوا على الفايدة تاع ال corps. انت مقفل تهضر عليا، تبيع الكاشيات، خانز موسخ dégueulasse، تحكي عليا، ça va pas. وصلت وحده تاع كباريات عيطت لي، قالت لي عادل s'il te plaît، s'il te plaît. قالت لي عادل، bon عندها لوطوتها، خدامه milieu كاع. قالت لي عادل انا je t'aime pas، la vérité. قالت لي انا ما نبغيكش. انا علاش كملت مع البلاد؟ نعرف، علاش انا ما نعرفش. صبر صبر عليا غير نهود لاوروبا على كبرك الشيباني. اللي دير شوف دوك تشوف دوك تشوف دوك تشوف، صبر ما نديرلكش تصاويرك، تصاوير ما نديرهمش تاع دارك، عقل عليها مليح. دوك تشوف انا نفوت لك تنقود كي انت كي داك ولدك. صبر صبر صبر، تصاوير ما نديرهمش، تصاوير صاي انا حبست باش ندير لك تصاوير تاع دارك، اخبار يجيبوك ولا مشي. اصبر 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 ان شاء الله، اصبر انا غادي نفوت لك. ايوا الخبره وتبيعوا الكاشيات وقتلتوا عباد الله، مازال مازال مع ربي، مازال قاعد تخلصوا. طالع هذاك بالنمري يبكي ثاني على جال القح، كاع راكم تخلصوا، كاع اللي تحككتوا عليا راكم تخلصوا. واحد مرته هاربت له ساكن في فوضاوي، مرته طالع مقفل. شد الحية هذيك الشفاه هذه، راكم عابيين ولا ماكمش عابيين؟ باغي يدرك السمش بالغربال، زعما كي يطلعوا معاك الناس زعما تدرك. انا ما نبغيك ما والو، تفرج سيدك سيدك تفرج. شوف انا ما قتلت عباد الله ما والو، الا انت راجل روح هود البلاد. انا نهضر على ملوكه، وهذاك انت اللي سمعوني، عايرني واحد في الحبس تاع مارسي، عايرني واحد في الحبس تاع مارسي، دخل على زوج pédophile، مرتك دخلاتك على la pédophilie، تهضر لي انت زعما باش ملوكه تشوفك وتبعث لك دراهم. سلف سموك سلفي غادي من الحبس للبلاد. انا تاع اللي تقول لي يهودوك البلاد، انا دونالد ترامب يروح به. تهضر انت على واحد عايش هنا، un citoyen mexicain protégé par le gouvernement mexicain، je suis protégé par le gouvernement. تجي انت خانس بوال تقول لي نهودك، انا دين بوك الكلب انت واللي معاك. مازال غادي كاع نكشف لكم، صبروا راني برا، بصح غادي كي ندخل غادي والله ما نسيتكم، والله ما راني طالقكم. قلت لكم على هذا اللي عيطت لي تاع كباري، قالت لي عادل خويا سمعكم تسمعوني، راكم تسمعوني، j'espère راكم تسمعوا الهضرة تاعي، راكم تسمعوني، راكم تسمعوني. قالت لي اش قالت لي ديك المرة، واش قالت لي؟ قالت لي ما تعايرناش غير حنايا قحل ميلي، قالت لي هضر باللي راهم يدخلوا الكباري. قالت لي même المراة الجزائرية الحقيقة من ولات تشوف، même المراة نسا اللي يتفرجوني من برا تقول لك عادل il est vulgaire، بصح عادل il dit la vérité، il dit la réalité. انا طلعت معاهم واحد يقول لي غادي باش نبيع، ما شتكش انا، انت تعرف روحك كنت دير، بعتوا ودرتوا وقتلتوا الناس. روح دخل البلاد وين انت ما دايرش، ما قضيتوا تعيشوا لا في الغربة لا في البلاد. تخليه في البلاد يقول لك كرهنا من البلاد، يطلع الغربة يقول لك اودي ال racisme. انت داير مقفل، مقفلين مقفلين، راكم ديروا les lives مقفلين عريانين خابطين. واي هادي نهار الشيطان. نقول ربي يحفظكم كي نسى اللي راكم هنا، parce que même نسى les vidéos تاوعي يدوروا، même نسى في ال privé يدخلوا تقول شتي هذاك عادل il est vulgaire، بصح d'un côté il a raison. شارع يهضر، نتوما قتلتوا الناس في البوطيات ودرتوا وراكم تهودوا البقالات وتبيعوا الكاشيات. مانيش باغي نجبد اسمك، حرص تغلط معايا غادي كلشي نعاود نردهم. حرص تحسب اللي انت يا صاحبي درتو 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 صوالح بزاف مقودين، ضريتوا الناس، قتلتوا ولاد الناس، ارهشتوا la jeunesse algérienne. مراة وانضرت عندك ارهشتوا من توصل المراة تعيط لي تاع كباري. سمعوني مليح شا قالت لي، انتم نسا اللي راكم هنا. قالت لي عادل انا نكرهك انا، قالت لي تضل طيح حنا، قالت لي حنايا نسا، قالت لي بصح كاينه حاجة، قالت لي une fois خرج معنا راجل، قالت لي خرج غير راجل، قالت لي هضر على هاد les gens اللي راهم يروحوا الكباريات ياكلوا الحلوى ويرقد مع صاحبه، يرقص معاه في الكباري قرعه تاع بيره ويروح معاه لل chambre. قلت لها راكي تهضري، سمعي مليح ميرا. قالت لي عادل حتى وتكرهنا، قالت لي انت تكرهنا وطيح لنا، تقول انت تكرهنا. انا نكره نساء، انا نموت على النساء، نموت على النساء، j'adore les femmes، شا ولا ما نكذبش عليك. ما قالت لي هذا المدام اش قالت لي؟ قالت لي عادل هضر على هادو، قالت لي هضر، قلت لي هضر على هذا العاطلي، هضر عليهم، هضر عليهم. قلت لي هادو لهم يجوا الكباري، قالت لي ديروا قرعه تاع بيره، قالت لي قرعه وما يكملهاش ما يشربوش، parce que الناس تشرب كي ترقد مع مدامه. قالت لي ما يرقدوش مع النساء، قالت لي يرقدوا مع الرجال. هيا من بعد تقول لي عاد انت عاد je peux pas خويا، je peux pas ولا نرقد مع راجل. سمعوني نساو الرجال راهم يعيطوا لي في الواتساب بالسليبات، يقول لي عادل عطيني ال numéro تاعك vrai نبغيك، من بعد يعيط لي بال slip، يعيط لي بال slip زعما باش نتكبدوا، حاسبني انا ناكل الحلوى وناكل. اسمع الحلوى تاع شكون ياكلها؟ روح عند هادو راهم يديروا les lives في الليل وكاع 4 تاع الصباح عندهم نساهم، هادو ياكلوا الحلوى. حنا نبغوا نسا، نيش راكم معايا، حنا نبغوا نسا ولا نبغوا رجال؟ انا مانيش عارف اش كاين في البلاد، انا ماني نرسل بقالات ما رهشت عباد الله. انا ما كيكو ما قيقي ما زوزو ما قوزو ما بابو ما والو، انا عادل. ديروا حسابكم باللي هادو كاع اللي كلاشيتهم كاع ولاد اللي يكره عادل. شوفوا parlons bien، les gens qui détestent عادل c'est de la pourriture، ولاد العاره ولاد الزينة. هذاك اللي راه يطيح لي والعبايه يهضر على حسني، ما بيهش حسني. انت اللي راك تهضر على حسني، انت بيك ملوكه يا صاي مع الشعر الصفر مسبوغ وكاع بلاتين وكاع وتمص صغاير. قول لي باغي ملوكه ما بياش حسني، علاه راك تعقد لنا فيها؟ علاه خويا علاه؟ قال حسني مات الله يرحمه، بصح ملوكه راهي حيه، باغي ملوكه. علاش تقعدوا تعقدوا فيها اولاد؟ علاه انا ماشي كشف الحقيقة، انا الحقيقة en personne. وهذوك كاع اللي يهضروا عليا، كاع ولاد البورديل وكاع بنات البورديل، كاع اللي ضريتهم، اللي حرحرتهم، اللي جابوها في جنابهم معايا. تحياتي للرجال ولاد فاميليا، ربي يحفظكم خوتي، الله يستركم، وخلوا la dignité تاعك وخلي الرجوليه تاعك، وياك منقوشه، وياك تولي ترقد مع الراجل وترقد مع الراجل وتجي تعاير عادل من بعد. اخويا الا مديت زكو، قال لك اللي ما تزكه لا يفكه. تحياتي للنساء اللي مراة اللي تبغي الراجل، تحياتي للراجل اللي يبغي المراة. وانت اللي رهجت عباد الله ودرت هاد الصوالح، دي حكايتك، ريح tranquille. كاع اللي هضرت عليكم، كاع ولاد، هيا السلام عليكم.